السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مونتيفيديو، عاصمة الأوروغواي. سولوني شي دراري، قالوا لي: مراد، عافاك، ملي نجيو لمونتيفيديو وهذاك الشيء بغينا شي خدمة نبداو بها. الصراحة هنايا ولات الهجرة بزاف، الخدمة شوية قلالت، ولكن كاين واحد الحل هنايا، خدمة موجودة بحال قلتي Glovo. انا غنحلبكم بها. هذه خدامين فيها الدراري بزاف واغلبيه المهاجرين، وفيها الصرف، فيها 1 المليون، فيها جوج. سميتها pedida. شنو هي pedida؟ Pedida هي كتكون كتاخذ شي يقولوا ليه كون عندك موطور، بيكالا ما خداماش، موطور مونتيفيديو شوية كبيره، بيكالا كيخدموا الدراري في الصيف. دابا الصيف سالي عندنا، دابا حنا الصيف كيسالي في 3، كيبدا في 12 كيسالي في 3. Donc كتاخذ موطور، ها هي بحال هكا الشيء. ها واحد الصديق خدام فيها هادي، صديق ارجنتيني خدام هنا في الاوروغواي، كنعرفو صاحبي. سولتو قال لي 2 المليون اللي تيجيبو ويقدر يجيب كثر. هذاك تاخذ موطور، عندهم موطور كبير. الموطور هنا كيدير الثمن ديالو 1 المليون، كيدير 2 المليون جديد بحال هذا، 2 المليون، 2 المليون ونص. درت فيديوهات على المواطر شحال دايرين، تقريبا واحد 2000 دولار. ها انت كتشوف الموطور خص يكون عندك كبير، كتلصق عليه كيجري. مونتي فيديو شوية كبيره، كتمشي دير الطلبيات، كتمشي كيقول لك جيب لنا القاس ماكدونالدز كذا. فيها الصرف ديال بصح. هادي خدامين فيها الدراري وداروا منا لاباس. كضرب الجبريكات، كتسكن ب 100، كتشري 2 المليون، تعيشك بخير. 1 المليون غتسكن بها وتاكل وتشرب مخيره، واخا تكون مزوج تقدك، وغتشيط مليون. هنا حسن الشركة يلا دير لك 1 المليون. هاد pedida مخيره. شنو هما los requisitos؟ اشنو كتحتاج؟ هذا العمل كيحتاج منك جوج حوايج: يكون تشري موطور، موطور ضروري يكون ديالك، l'assurance، الوريقات، كلشي كذا، وخاص يكون عندك permis ديال الموطور، permis ديال الموطور. صافي، ملي كتاخذ permis ديال الموطور ديال المغرب راه مقبول، كتاخذ ديال المغرب تجي تبدليه هنايا، سواء الطوموبيل سواء الموطور. هاد ال domaine كنصحكم بها، فيها الصرف ديال بصح. انا الحمد لله خدام شركه، كل ما كنتش خدام نمشي ليها. هادي زوينه، كتخلص التقاعد راسك، كتبدل بها الاقامة المؤقتة لهذا domaine واعر. وهنا كيخلصوا بالزايد. هنا الا جبتي شي طلبية مثلا، شي ناس كيقول لك: اودي هاكا 50 درهم مغربيه، هاكا 100 درهم. زوينه، حر ديال راسك، احسن من الشركه. هذا انا حلبتكم بها، هذه ننصحكم بها، فيها الصرف ديال بصح، فيها جوج بريكات. كتبغي موطور تاخديه، جيب معاك 2 المليون، خذ موطور. تقدر تلقى قديم، تلقى بشي واحد عند وتيق فيه، تاخديه من عنده مليون، شي حاجة bonne occasion ممكن تخدم بها. ما عرفتش محلات ال bonne occasion، ما عرفتش. انا كنعرف جديد 2 المليون. هاد الدري ارجنتيني خداه جديد ب2 المليون. ها هو صاحبي. دابا غادي دابا نمشيو دابا واحد feria ديال تريستان، وكيجيب منا جوج بريكات، 1000، 20000 درهم في الشهر. تقدر تجيب كثر الا طحتي، طيحش على مليون ونص. حر ديال راسك، تنوض وقت اللي قالها لك راسك. Permis الموتور، موتور 2 المليون او bonne occasion تاخذي مليون، واللغه، وكتجيب جوج بريكات مليون ونص. السلام عليكم. هذه احسن domaine، احسن domaine هو هذا، احسن من شي شركة ولا شنو. السلام عليكم، مونتي فيديو، عاصمة الاوروغواي.